فيديو. ناشيونال جيوغرافيك دويرة. البط مسكين il est en voie de disparition في بلادنا، كيما راكم تشوفوا راهم ضارب الكاشيات، راهم دايرين barrage. الوز في الجزائر يا خوتي راه à la recherche.